ايه اكتر حاجه شدتك ليه؟ من يخبر بائعة الورد اني احبها عن بعد. انت حبيت لك واحلمت نعمي؟ استغفر الله. كلمه بقول خلاص خلصت قصتنا، ترجع بتبلش من اول وجديد، بضعف اكتر من قبل، وبحبك اكتر من الاول، بتعلق فيك اكتر. انا بحبك. اول واحد احبه في حياتي يسألني ويبعد وما يقوليش ليه. بعدني بحبك. في نقطة ضعف لا عم بقدر اعيش من دونك ولا عم بقدر اعيش مع غيرك. قلت لك شي مرة اني كثير بحبك؟ ولا مرة. ما بدي شي من هالدنيا هلا غير انه كل يلي نحن فيه ما يخلص ابدا. ابو شوف عجل شو اسمك؟ ابني ومرتي يا ابني ومرتي يا صبر الله. One of my fans. كل سنة أنت طيب. أنت طيب.